نام شوكت ما تريد واقعد شبعان نوم. عمركم لاحظتوا انه من تنامون قليل تقعدون نشيطين، بس من تنامون هواية ومن وقت تقعدون متكسرين وما بيكم حيل؟ السبب الرئيسي وراء هاي الحالة هي ال sleep cycles، دورات او حلقات النوم. كل حلقة نوم تتكون من ساعة ونص، وانت اذا تريد تقعد نشيط فلازم تكمل حلقة نوم واحدة بدون انقطاع، يعني ما تقعد بنصها ولا قبلها. يعني مثلا اذا ردت تنام ساعة ب3 الظهر، لازم توقت المنبه مالتك على ساعة 4:30، مو بال4، حتى تكمل حلقة نوم كاملة ساعة ونص. الانسان الطبيعي ياخذ له 15 دقيقة حتى يفوت بحلقة نوم جديدة، والنوم المثالية المفروض تتكون من 5 إلى 6 حلقات نوم كاملة. اكو موقع اسمه sleepcalculator.com، هذا تقدرون من خلاله تعرفون شوكت تقدرون تقعدون من النوم. ايضا انتم تقدرون تحسبوها حساب عرب باصابعكم. يعني مثلا اذا حتنام ساعة ب1 بالليل وتريد تقعد مصحصح، فلازم تحسب ال1 ل2:30، هاي حلقة نوم كاملة. من ال2:30 لل4، هاي حلقة نوم ثانية. من ال4 لل5:30، هاي حلقة نوم ثالثة. ومن ال5:30 لل7، هاي حلقة نوم رابعة. فأنت لازم تقعد أما بال7 اما بال5:30، لا تقعد ب6:30، لان انت بهيج حاله قطعت دوره النوم مالتك، فراح تقعد متكسر وتعبان وما عندك نشاط. وها هي، bye bye.